فاللهم تقبل من جميع المسلمين الصلاة والصيام والصالح من الأعمال. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من الذين رضيت عنهم فأعتقت رقابهم من النار. اللهم أعنا على دوام الذكر والشكر وحسن العبادة. لحظات أيها الأحبة ويرفع الأذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.